السلام عليكم اخوان، انا تاجر سمك، انا تاجر سمك، انا هو من الناس اللي كيشريو من الباركو من المرسى وصيفطو من السوق. بغيت واحد الحاجة، واش من نيتكم السردين ب5 دراهم؟ غير نعرف دابا حنا ملي كنجبرو شي موجه كنركبو عليها. من نيتكم السردين 5 دراهم؟ السردين كيدخل الدلالة الاخوان، الله يرحم الوالدين. ما انا بغيت غير نور دابا ال public والشعب، نورو بهاد الصحافة اللي كيمشي غير بالبوق ويمشي يقول له نسينا كتبيع السردين 5 دراهم. كيجي عند الناس كيقولوا اللاعب اله د مراكش كيبيعنا مسكين الرخا. لا حول ولا قوة الا بالله. عبد الاله د مراكش، ديك العائلة هذاك شفت مؤخرا vidéos ديالهم. انا عمري ما عملت شي فيديو في السوشيال ميديا، اول فيديو. علاش بقى فيا الحال؟ باش ننور المغاربة ديالنا على هذا المشكل اللي وقع على هاد 5 دراهم السردين. اول حاجه، هاد عبد الاله مشى غير السردين، هذه الاولى. المغاربة واش كياكلوا غير السردين؟ ما كاينش thon، ما كاين شرال، ما كاين بوقا، ما كاين coquerouge، ما كاين gamba. راه كاين شي 50 ولا 60 نوع ديال الحوت في البحر كياكلوه المغاربه. راه اي حانوت كتدخل كتلقى 20 نوع ديال الحوت ولا 25، ما كاينش غير السردين. تدخل تلقى ما تلقاش، تقدر ما تلقاش السردين مرة بخطره. هذا البحر الاخوان، باش نفهمكم، انا نعمل فيديو قصير ولكن غنشرح فيه بزاف الحاجة. البحر ماشي هو الجنان، ماشي هو الفيرما، زرعتي شي حاجة كتسنى الوقت ديالها غتمشي. البحر اليوم الباركو خرج جاب 1000 صندوق، وغدا خرج جاب 100، بعد خرج ما جاب والو. الباركو انا ماشي كندافع على موالين بركوات، انا ما عندي باركو، انا ما جيلك ليلهم، ما كندافع على موالين الباركوات، ما كندافع على التاجر السمك، ما كندافع على مول الحانوت. مول الحانوت هادوك اللي كيبيعوا الحوت ب 20 درهم و 15 درهم في الثمانينات، كنعرف انا في الثمانينات و85 وقبل التسعينات ما بقاش هادشي. كيخرج قسم الاقتصاد، كيصيفطوا الناس التفتيشيه، كتدخل الاثمنه، خصو يجبر الطابلو معلق، يلقى طابلو معلق فيه الثمن السردين والشطون ديكشي اللي عنده كامل، وكيعطيه ال bon ديال السوق باش شرا الحوت، وكيقدر هو الربح اللي خصو من ديك المحل، واش 3 دراهم في الكيلو، واش 5 دراهم، واش 2 دراهم. ولا لقاه عامل ثمن زايد كيشدوا له. هذه المسؤولية ماشي التاجر بحالي او ولاد مول ال bateau او ولاد الحانوت، مسؤولية المؤسسات، مسؤولية الولايه، قسم الاقتصاد. هذه حيدناها باش يراقب الاسعار، باش المواطن يمشي يشري شي حاجة يشريها بالثمن ديالها، ماشي اخر شاري السردين في السوق مثلا ب5 دراهم وعامل له 20 درهم. واش انا غنمشي نقول له علاش؟ المواطن كيدخل كيسقسي 20 درهم، كاين اللي كيشري، كاين اللي ما كيشريش، كيقول لهم هذا منكر، عنده الحق. ولكن السردين راه ما كيعملش 5 دراهم في السوق. واحد كيعمل في واحد شهر شهرين كيكون السردين في المغرب كامل كيعمل 5 دراهم في السوق، وهذاك اللي كيشري خصو يبيعو ب 8 دراهم. راه السردين ما يطيحش على 10 دراهم، باش نكونوا واقعيين. يرخص ساعيه ما يطيحش على 10 دراهم. انا كنهضر معاكم بالوثائق وكل شيء. الناس اللي كيقولوا دابا غنمشيو عندك السيد بلا ما نذكر اسمه، هذاك اللي في الصحراء اللي هضر في واحد الفيديو قال بان حنا صحاب الباطوات كنبيعوا السردين ب3 دراهم في الميناء، نتحداه انا نشري من عنده السردين ب3 دراهم. انا كتاجر سمك يدخل شحال ما جا نشريه من عنده ب3 دراهم ونزيد عليه transport و la glace وندي درهم في الكيلو ونبيعو للمواطن. انا ونتحداه، انا راه معروف. انا راه دابا ني شافوا وجهي الاخوان حواته من طنجه حتى القويره حتى الناظور، معروف معروف حوات بلا ما نذكر اسمي، راه كيعرفوني المواطن. غير غنشرح له هذاك السيد، انا نتحدى يعطيني الحوت انا ب3 دراهم ونشريه من عنده شحال ما كان عنده ونبيعو للمواطن. انا غنزيد عليه كاع، غنبيعو للمواطن 5 دراهم انا. ولكن الاخوان هذاك جوج الحاجات، اما كذب اما ما فراسو ما يعاود. قال بان الوزارة عاملين معها اتفاقية، السردين يتباع ب3 دراهم. كاينه واحد الحاجة اللي خصني نفهمها انا المواطن، هذيك السردين ماشي كيتباع ب3 دراهم. هذيك السردين عملوا اتفاقية على حساب المصبرين، يعني اللي كيعدلوا الليطان، ال conserva، باش الثمن يبقى fixe في 3 دراهم والدولة تخلص في ال taxe على 3 دراهم. ما غيعطيه لك شي هذاك، غيعطيه لصاحبو اللي معاه في التجاره، اللي معاه، اللي مقابل، كنقولوا كيقابل له الباركو. هو يقدر ما يكونش كاين المقابل، هذاك المقابل بيع شري، كياخذ ديك الحوت وكيشارجيه اولا كيشارجيه هو في الكاميوات، ما كيبيعوش لي انا. سمعوا الاخوان مزيان، هذيك السيد 3 دراهم ماشي كيبيعوا لي انا، كاين في اكادير وكاين في افني وكاين، وراه كيشارجيوه، راه عندهم الكاميوات، كيشارجيوه راسهم وكيصيفطوه للسواق. كيجي طنجه وتطوان والناظور وهادي، وملي كيدخل السوق، شحال ما سوى السوق كيبيع الحوت. الا قال الحوت خليه يبيعو ب 20000 فرانك، 25000 فرانك، يقدر يبيعو حتى 150 درهم، يقدر يبيعو حتى 100 درهم في الصندوق، يقدر يبيعو حتى 80 درهم الا كان موجود. 4 دراهم يبيعو في السوق ويخلص عليه ال taxe، والمواطن خصو ياخذو على برا ب 7 دراهم، 6 دراهم. اذا المراقبة خص، ماشي مراقبه، خص الولاية خصها تراقب، تخرج الناس التفتيشيه المسؤولين على الاقتصاد باش كيراقبوا الاسعار. هذه حيدناها. وهذا انا قلت لكم شنو كاين، 3 دراهم باش كيخلصوا عليها ال taxe من الدوله. اما حنا باش نقول لكم طنجه، العراء، شوف، طنجه، الحسيمه، الناظور، العرايش، قنيطره، كازا، جديده، المحمديه، التاجر كيدخلوه الدلالة مول الباركو، كيدخل الحوت ديالو الدلالة وكيقول التاجر زيد على قد جهدك. هو باش تفهموا. وشكون كيزيد مع التاجر؟ مول الباركو، لان الوزارة عطات لمول الباركو حتى هو الحق يزيد في الحوت ديالو. علاش الخوت عالي، الحوت غالي؟ باش نفهمكم، الا دخلت انا والتاجر صاحبي نقدر نوصل لواحد الثمن اللي هو كنشوفو بدا كيطلع، نوقف، يقدر يديه صاحبي، نقدر نديه انا. ولكن الوزارة موالي براكوس قالوا لا، حنا خصنا الحوت ديالنا ما يمشيش رخيص. باش تفهموا، فهموا باش المواطنين يفهموا هادشي. موالين الباركوات يعني انسيستاو على الوزارة باش تعطيهم la carte حتى هما يزيدوا في الحوت، من حقه. علاش عطاوها الحق؟ باش هو كيقول لك انا التاجر كيدي لي الحوت ديالي باطل. شمن حوت باطل كيدي لك السي التاجر؟ كيدي الحوت وكيعطيه من السوق باش يبيعوا للمواطن. انا الا طاح لي الحوت 100 درهم، وصل لي طنجه 150 درهم، نبيعو 170 درهم، السلام عليكم. 20 درهم، عندي الخدامه، عندي الكريدي، عندي كل شيء، بركه. ولكن هما لا، كيبقاو يزيدوا معاك. الا كنتي غدي 100 درهم ما كيطلقولكش، كيعمر كاميوز ديالو. وفهم يا الفاهم، تينا فهم، هذاك شغلك. بغيتي تدورها في راسك فهمها، بغيتي شي انا كنبين لك. هادي هذيك الساعة هادو الورق ديال الدلالة انا نطلعهم معايا في التصاور، الوراق ديال ال taxe الدولة باش تفهموا ال taxe شحال كيتخلص على السردين والدلالة فيه كتوصل. الشران كيوصل 200 درهم في الدلاله. ها هي الشران هذا برك، ها هو 200 درهم. الصندوق فيه 22 كيلو، هو غير 20، قول 22 كيلو، 200 درهم. كيطيح الشران اللي قال هذاك السيد في الصحراء 4 دراهم، حنا في الدلالة حنا ما كنعرفوش 4 دراهم، 6 دراهم. حنا كيحتموا علينا ندخلوا الدلالة نشريو الحوت، ندابزو مع بعضنا باش تعرفوا، ندابزو في الدلالة. باش كندابزو؟ بمزايده. كيطيح علينا 10 دراهم في موطعو، 2 دراهم الخدام اللي كيشارجي لك وجوج دراهم الخدام اللي كينزل في السوق. ال taxe ديال اللي كنخلص في الميناء 3%، عامله لي زولوها مول الباركو وعطاوها للتاجر. باش تعرفوا، هاد 3% كان كيخلصها مول الباركو، نقصوها مول الباركو، قال لهم بزاف عليا ال taxe ديالي هادي. دابا سنين زادوها التاجر، صدقوا عليها البرلمان، زادوها التاجر. ومني كنطلعوا السوق كنخلصوا الدولة 7% على المنتوج، يعني 10%. انا شريت الشرا ال 20 200 درهم، 10% هي 20 درهم، 220 درهم كيولي في البلاصه. زيد 4 دراهم، زيد 3 دراهم، تج كتزاد 1000 فرنك بين الصايا، كتزاد 30 درهم بلا transport. Transport كل جهة على حسب. غنشارجي الكازا من طنجه راه عليه 30 درهم، غنشارجي غير العرايش راه غير 15 درهم. المهم كتزيد 20 درهم minimum maximum. ولا الشرا ب 24,000 فرنك. اذا شحال ولا 12، 24,000 فرنك غادي يولي 12 درهم كيلو، ياك؟ ها 12 درهم. اذا شراه مول الحانوت ب 12 درهم، شحال خصو يبيعو في الحانوت؟ 15، 16، 17، هذاك الجود. الا لقاتو المؤسسة اللي قلت لكم، الولاية والاقتصاد، كيبيعوا ويدي الورقة معاه باش شراه، كيبيعوا ب 25 درهم، يشوفوا معاه. اما التاجر ما خصوش يتلخبطوا الشعب، كضحكوا على المواطن. دابا داك الجوقه اللي عملها في الاف، باش نشرح لكم، جاب السردين كيطلب فيه 5 دراهم. نتحدى ان يكون ديك السردين اللي شرا ب5 دراهم شراه من السوق، من كازا، من السوق ديال كازا. من خلينا ميناء، ميناء حاله اخرى. يقدر يكون دخل عند البواط اللي كيجيبوا الحوت من الباركوات. كاين كاباسيروس، ما تفهموش هاد اللغة هادي، كيكون عندهم واحد الحوت هيدا محيد، كيجمعوه من الباركو كيبيعوه باش ما كان. يدخل من السوق ديال كازا او عنده تما الوثائق وراهم. انا ماشي contre عبد الاله، الله يرحم الوالد. انا ديك الدري كنحييه، عمل buzz، عمل السوشيال ميديا، تيك توك، الفيسبوك، الروينه. وحنا الاغلبية ديالنا بحال القاطع تابعين، كنركبوا على الموجه، كنجبر الكومونتيرات. انا علاش هضرت؟ كنجبر الكومونتيرات في فيسبوك غير النصابه، الشناقه. نقول لكم حاجة اخرى، انا تاجر، كاينه الشناقه في السوق. الشناق ما كيديش يربح مع اللي كيبيع له. غير باش تفهموا واحد الحاجه، انا كتجيني كاميون كبيرة 500 صندوق غالبه عليا، كيجي الشناق في السوق من عندي كنعطيه 100 صندوق. الشناق شكون اللي كيخلصو ديك الشناق؟ انا كنقص له من السلعة ديالي انا. هذاك مول الحانوت راه ما يمكنش يدخل من السوق يلقى السردين عندي انا 200 درهم والشناق 220 ويشري من عنده. لا والله لا داه من عنده، كيديه من عندي. والحوت في السوق كيتباع على حسب العرض والطلب. شنو هو العرض والطلب؟ ادخل الحوت في المغرب كامل راه الحوت باطل. دابا اليوم حاليا كنهضر معكم، اليوم 25 في الشهر، وقيله 25 ولا 26، ياك؟ اليوم الشطون 100 درهم في طنجه في السوق، يعني 5 دراهم في وسط السوق. ما كاين لا buzz لا والو، ما الناس باعوا 5 دراهم شراوه. انا شريت الشطون 150 درهم، بعناه 100 درهم في السوق ديال طنجه، خاسر. الشناق دا من عندي راه باعو حتى هو 100 درهم. باش نتفاهموا في هادشي هذا، انا بغيت نشرح للمواطن. 5 دراهم من نيتكم؟ راه ما كايناش 5 دراهم. السيد جاب 10 صنادق من 5 دراهم، بحال هذاك اللي عندنا في طنجه، واحد كيجيب ملوسه مرة مره. ملي كتكون دابا ملوسه ما كايناش، دايرة 70 درهم. الكوله كنقولوا له الميرلا غليظة 70، 60 درهم. كتكون رخيصه، كتجي مقادير كتوصل 20، 25 درهم. كيمشي للمحل كيعمل الدعاية بها، ها هي الميرلا الكولا 30 درهم، 5 درهم، او يبيعها ب 25 درهم براس مالها. ولكن كيجيش يقول باجو باجو ب 60 درهم، او الكالامر ب 50 درهم، او لا السان بيير ب 70 درهم، او لا ال sole ب 50 درهم. ما كايناش. كاين السردين اللي كيغلبوا عليه. وعلاش دابا هذا المواطن غياكل غير السردين؟ مواطن صافي، يعني الدرويش جبتوه رقعتوه السردين. هذا هو جهدكم يا اخر. ماشي بالباف عند الناس. شنو بان لكم؟ شني عاد اله الروينه يا اخرين في كازا. مني خرجوهم من السوق بالسناسل، جاو عملوا السناسل، ما يعملوش السناسل واقفين، حطوا الحوت، يعني داك الحوت ديما فيه الدق. ودخلت عليكم بالله، دابا كاين الدجاج، كاين الحوت، كاين اللحم، شكون هو اللي هو مفيد للصحة الانسان في هادو ثلاثه، هاد المنتوجات ثلاثه؟ واش الحوت، واش الدجاج، واش اللحم؟ 100% كلشي غيقول لي الحوت. اذا انت بغيتي دي الحوت 5 دراهم اللي هو مفيد، والدجاجه اللي معلفه وهذيك بغيتي ديها انت ب 20 درهم، 25 درهم، يعني مضوبله بخمسة المرات. وهذا الشيء ما كيدخلش العقل الاخوان. انا ماشي contre ديك السيد وماشي contre هذاك اللي قال 3 دراهم، راه ما عرفش يهضر هذاك. انا ماشي contre، انا الفيديو راه غنطلع لكم، ملي غنسالي الفيديو نطلع الوثائق. يعني هذاك ما كاينش شي 3 دراهم. حنا دابا كاع هاد الطاكس، هذا الطاكس ديال الدوله، هذا باش تفهموا، هذه 130 صندوق طاكسيت عليها في السوق السردين. ها هو مبينكم السردين كومن شحال خلص، وغنضربكم الحساب. ها هي، انا ضربت على هذيك الاسماء والشركات كذا باش ما شوها. ها 130 صندوق، ها هي نتا حيت 800 درهم هذاك ال taxe de l'office، راه هي Office national de pêche، تفهمنا؟ ها هي 800 درهم، من فوقي كاين 130 مضروبة ب 88 درهم. الصندوق ديال السردين كنطاكسيوه ب 88 درهم الخوت، باش تعرفوا اش كاين. ها هي فين هي 88 درهم، ها المجموع 11440 درهم، ال taxe ديالك يجي في 7% 800 درهم. ها هو الحساب، عملوه بالماكينه، شوفوا مزيان، هذه وثيقة رسميه، تفهمنا؟ باش ما يبقاوش يغلطوا لكم. يعني مادام حنايا كان نطاكسيو على صندوق السردين minimum 88 درهم، ما يمكنش يكون 3 دراهم هي 60 درهم. الا كان 3 خصو هذاك اللي قال 3 دراهم خصني انا نطاكسي على 3 دراهم هنايا. كيفاش نطاكسي 88 درهم؟ 88 درهم الا قسمتها على صندوق راه كتجيني 4 و 4 دراهم و40 الكيلو، يعني 5 عليهم 5 دراهم الكيلو في السوق. كيفاش هاد السردين على برا؟ زيدوا ال transport، زيدوا la glace، زيدوا الخدامه، غيتباع ب5 دراهم. هادي ما كايناش 5 دراهم. نتحدى شي واحد، غتكون في واحد الفترات قليله كيكون الحوت في اسفي، شوف اسفي فيها الدلالة، كيكون الحوت في اسفي ويكون في اكادير ويكون في افني ويكون في طنطان ويكون في العيون ويكون في الصويره ويكون في قنيطره ويكون في العرايش، يقدر يهود 100 درهم ويهود 80 درهم، 4 دراهم في السوق، ويقدر يهود ديك 60 درهم، لان الحوت كيكون الدنيا مزلعه بالحوت. الحق باش تجي تقول لي 5 دراهم كتدخل شي العقل، وما نقولكش 20 درهم في هاد الساعة هادي حتى هي لا، ما خصوش يكون 20 درهم، بالحق ما خصوش يكون 5 دراهم. وهادوك موالين الباطوات اللي قال لك 3 دراهم، هادوك كيشارجيو راسهم، الوزارة عطاتهم الكارطه ديالهم باش يبيعوا ويشريو. حنا اللي بين الباركو وبين الحانوت وبين هذاك الفراش وبين هذه اللي في السوق كنعانيو الامرين. ملي كتجي تقول الحوت كتشير على التاجر السماسيره، ما كاينش السماسيره، هذه السمساره، السمساره ديال l'office كتحتم عليك تدخل تزيد في السمساره ديال الحوت، تفهمنا؟ واش الدجاج عاملين له شي سمساره؟ واش اللحم عاملين له شي سمساره؟ الكبش ملي كيجيو يذبحوه كيشريوه. حنا بوحدنا اللي عاملين لنا السمساره وحنا في الفم دم مدفع. الا هادشي خصو يتعوض، غنقول هضره وحده، خليوه ما تشريواش. باش نقول لكم الفكرة، الحوت ما تشريواش، غيبقى لينا حنا، انا واحد منه ما يبقى في السوق. انا ملي غيبقى لي الحوت ما غنشريهش من عند هذاك ال bateau، غنخليه له غيشارجيه هو السوق، ما غيتباعش، غيولي يدخل ملي غيوصل الحوت 50 60 درهم غيقول لك الله يربح، سير الله يجيب السهلة والتيسير، نشريه انا نجي نبيعو في السوق اقل ثمن اللي في الحانوت. خصو المراقبة يبيعوا المواطن باقل ثمن. هذه هي النقطة اللي غادي نقول لكم خصكم تفهموها. اما ديك بلاعيد هاي لا لا وبلاعيد هادي راه ما كاين منها والو. وهذاك الولد عاب اله عمل مسكين، هذاك جا، هذاك انا فهمته، هذاك جا عمل واحد الدعاية بالسردين باش يبيع رزقه. المهم مشات له مزيانه، بقى كيجيب السردين يعمل 5 دراهم. ولكن واش كيبقى ديك السردين حتى العشيه؟ شحال كيجيب؟ 10 صنادق، 20 صندوق، يبيعوا ب5 دراهم، كيبيع حوت اخر. البارح شفت واحد الفيديو، بعدا هو بقوة قلة الخبرة اللي عنده، علاش جاو شدوا؟ انت كتبين الفيديو المحل ديالك وما عندكش يا الخوت المواصفات ديال باش تبيع السمك. عرفتوا شنو هو باش تبيع الحوت في الارض؟ راه كارثه، راه الحوت كيتسمم. وباش غتجي مبين تما ال robiot congelé وداك طوري، راه كنقولوا له حنا داك المش congelé مقطع، هذاك راه اللحم. باش تجي تبيعوا كيف صح ديك الكراطن ديال langouste ال congelé. ال congelé راه خصو الفريغو، كيتباع من الفريغو يمشي للفريغو. راه اخطر حاجة ديال الحوت اللي كتسمم الانسان هو ال congelé، ملي كيخرج من الفريغو وكيتحل، وسولوا عليها ودخلوا جوجل ولا شنو، ملي كيتحل ويضرب فيه الهواء كيتسمم. غيدير المواطن يقدر يتسمم. انا ماشي contre ليلو، ولكن انا كنشوف واحد الحاجة اللي خصني ننبه ليها. الحوت congelé راه ما كيتفسخش ويتباع للمواطن. الحوت congelé كيتباع congelé، كيتهز من الفريغو ويتباع لل frigo direct. المواطن من الفريغو يخرجوا يطيبوا ياكلوا. باش غتجي تفسخوا في المحل في الارض، السلامة ما كايناش و l'ONSSA ما كايناش. هذاك السيد علاش جاو شدوا له؟ ماشي لا 5 دراهم، راه باينة العلامه. جاو من يبين الفيديو بين راسو فين كيبيع الحوت، خدم معاه وقر فين كيبيع الحوت، غير حيوط. راه هذيك ماشي حانوت، هذيك ما حتى علاقة مع السلامة الصحية للمواطن. راه باش تعرفوها، ديك الدراويش تجمعوا تما كيشريو الكروفيت ويشريو هذا، ما كاينش. الحوت كتعمل له هيدا في الهواء. السلامة الصحيه، خصك الحوت يكون عندك فوق منو la glace، بحال الجزار واللحام، بحال مجزره، la glace والبروده، والمحل يكون برد باش الحوت ما كياخدش l'histamine، كيبقى فيه ديك البرودة ديالو. علاش؟ الحوت الا سخان افسد وتسمم. هادشي اللي غنقول لكم. وعلاش الوالي رجع وخلاه يفتح؟ تعاطف معاه، مواطنين معاطفين معاه، قال هاد السيد هذا درويش عايل صغير، تعاطفوا. يعني راه يكون قال له، جبد له ودنو، قال له عمل محل وهادي، قال له واخا، راه ضروري منو داكشي. بالنسبة لهادشي اللي قلت كامل ها هو باين. وريتكم ال taxe شحال كيتخلص، وريتكم الحوت في الدلالة باش تفهموا. هادي هاي هادي شو chinchard، chinchard هذاك هو الشران، لان السردين ما عندناش في طنجه دابا باش غنجبد الورق. هذاك الشران راه ال quantité، راه العدد ديال الصنادق، راه بشحال طاحوا، راه العدد ديال الفلوس ديالو، وضربوا الحساب كيف ما بغيتو. شو ها 200 درهم، ها 170 درهم، ها 100. ولعلمك هذا الحوت هذا طاح على مول الباركو، هذا طاح على مول الباركو، ما خلاش مول الباركو، ما خلاش يمشي رخيص للتاجر، داه مول الباركو، باش تفهموا واش كاين. وهادشي اللي غادي نقول لكم الاخوان، سمحوا لنا طولنا عليكم. السلام عليكم.